حدوتة الفأر الذي يتوعد الأسد وجه فأر أسد. في غابة بعيدة، حيث الأشجار تعانق السماء والحيوانات تعيش في نظام دقيق، كان هناك فأر صغير يعيش بين الحشائش، لا يرى إلا بالكاد، ضعيف الجسم، لكنه ذكي ويفكر كثيرا. أما ملك الغابة، الأسد، فكان قويا ومهيبا، يزأر فتهرب الحيوانات، وينظر فيطأطئ الجميع رؤوسهم احتراما وخوفا. ذات يوم، بينما كان الأسد نائما تحت ظل شجرة، خرج الفأر من جحره باحثا عن طعام. لم ينتبه إلى أنه اقترب من الأسد حتى كاد أن يمر فوق ذيله. وفجأة فتح الأسد عينيه ومد مخالبه وأمسك الفأر. قال الأسد بصوت غاضب: كيف تجرؤ أيها الصغير على الاقتراب مني؟ سأجعلك عبرة لمن تسول له نفسه. ارتعد الفأر من الخوف، لكنه تماسك وقال: أرجوك لا تؤذيني، أنا صغير ولا أستطيع أن أؤذي أحدا، لكن صدقني، قد أنقذك يوما ما. ضحك الأسد بصوت عال وقال ساخرا: أنك تنقذني؟ هذا أغرب ما سمع. لكنه في مزاج جيد، فقال: اذهب، لا أرغب بتوسيخ مخالبي بك. ركض الفأر بسرعة وحمد ربه على النجاة. ومضت الأيام. وفي يوم آخر، كان الأسد يسير في الغابة، وفجأة سقط في فخ نصب له من قبل الصيادين. حاول أن يحرر نفسه، لكنه كان مربوطا بشبكة قوية. زأر الأسد واهتزت الغابة، لكن لا أحد تجرأ على الاقتراب إلا الفأر. سمع الفأر الزئير وركض نحو الصوت، فوجد الأسد عالقا. قال الفأر بثقة: أتتذكرني؟ أنا من توعدك أن أنقذك. بدأ الفأر بقضم الحبل بأسنانه الصغيرة شيئا فشيئا، حتى قطع الشبكة وحرر الأسد. نظر إليه الأسد بدهشة وقال: لم أكن أظن أن فأرا مثلك قد ينقذني. لقد تعلمت درسا مهما اليوم. الحكمة: لا تستهن بصغير، فقد يكون فيه خير كبير. فالقوة ليست كل شيء، والعقل والنية الطيبة قد تنجيك في وقت الشدة.